يلا شحال من واحد كيسولني كيفاش تسوق الطوبيس ولا كيفاش تعلم تسوق الطوبيس واخا ما عندكش permis. المهم الناس اللي بغاو يديروا الطوبيس وبغاو يسوقوا، هذا 2025 ديال الضو. كتجي من الاول، انا نبدا معكم les étapes. اللي تبع هادشي نحلف عليه تيتعلم يسوق الطوبيس، خصو غير يشد ديك ساعة الطريق ويتعلم كيفاش يدور ويجي بحال هكا، احسن سيارة التعليم. المهم ديال الضو كتشوف فيه الكابل، هاي بلاصة ال chargeur ياك، كتجي الكابل. المهم ديال الضو ديال الاخر نعاودو لكم. ال bouton اللي كتشوفها خضرا راه تشارجا، تورك عليها مرة واحدة ياك، كتولي ليمونيه، كتجبد هذا، كتجي كتحطو هنايا في هاد البلاصة باش من ترجع تشارجي. هذه هي خدمتك نتايا، وهاد الدقائق اللي كنخدمو فيهم دابا حنايا راه مخلصين. كترجع كتسد هادي ودير هكا. بقاو معنا، طوبيس ناضي ما شاء الله. وفي هاد البرد راه ناقص 8 دابا ولا ناقص 9، شو الثلج البروديه. المهم كما كنقول لكم، البوطونه ديال الباب ديال هذا باش كتفتح ها هي، وكتكون عاوتاني تحت ال essuie-glace. هذه كاينه هنايا، تورك عليها مرة واحدة هكا، ها هو تحل. بسم الله. ها انت كتدخل، سدات هذه، ها انت كتدخل. ها الطوبيس كي داير ما شاء الله، باقي ناضي باقي جديد. كتجي لهنا، ها هو داير لك شحال في الطول ديالو، 3 متر و 32 على حسب الكنطرات. وهكا كتريح. ركز معايا، فيديو اخر ندير لكم ديك الساعة شي حاجة اخرى. اللي ما عرفش يكتب لي في الكومونتيرات باش نزيد. المهم هادشي اللي ندير انا دابا. كاين اللي فيه bouton بلاصة هنا كدير en marche، حنا لا داروا لنا ساروت standard صابوها لينا هنايا. اي طوبيس من هادو كاملين اللي كاينين لهيه وهنا بساروت وحده، دير هكا دخلها، كدور دوره، كتشوف هادي كتشعل. ها انت، المهم كله digital. زيد شعل اصاحبي، شعل سربينا. ها انت MAN الحب، شكون كيبغي هاد ال marque يقول لي انا كتجيني هكا احسن من مرسيدس قسما بالله. المهم باش ندوزو، ها انت، ها هو دابا تفتح، كيقول لك الباب محلول. هذا الباب محلول كيوريك كلشي شحال عامر، 100% مشارجي، غادي يديك 545 كيلومتر. شتيها الطوبيس ماشي 280,000. المهم الدراري تنشعلوا الضو باش تفهموا، حلوا معايا ودنيكم. هادي اللي بغى يتعلم ياك، تنش كيبان هنايا، كيبان هذا accélération وال frein، هنا ما كاين والو ياك. تنشعلوا الفلاش يا مزيانه، هنا ما كاين والو، هنا كتحط رجلك كتجبدها حيت اوتوماتيك كيكون. accélération وال frein هادو هما اللي مهمين، وهذا الفيتاسات ياك. كتجي تكمل الدورة، هذا تشوف on، ها انت حتى كتشوف هذه بالخضر on راه خدام، راه ما فيهش هو الصوت. تنحيدو هذا، OK حيدي انت ياك، دابا خدام تبارك الله ما فيه حس الصوت. كتجي اول حاجة تسد الباب، حيت الا ما سديتيش الباب الطوبيس راه ما كيزيدش. كتورك ياك، ها هو تسد الباب. عندك جوج فيتاسات، واخا تكون ما عارف مكلخ ولا شنو، هادو معروفين. D هي كتزيد لقدام، وال R هي كترجع للور، شي حاجة اخرى، وال N هي pas mort. قبل ما دوز ال vitesse خصك تورك على ال frein، بحال l'embrayage هو ال frein عندنا. كتجي كدور على ال R حيت حنا قدامنا غير الموت ياك، ما كاينش شي حاجة اللور. ها هو كيوريني بالكاميرا اللور، وكترجع marche arrière. شتيها؟ احنا دابا نخليكم، غادي ندور دابا الطوبيس باش ما نهزش الكاميرا ونصور، غندور الطوبيس وغادي نوريكم كيفاش القدام. بقاو معايا. هاني رديتو marche arrière، ها هو زاد دابا القدام ياك. اش نديرو دابا؟ تنحيدو هاد الفلاش حيت نديرو نجاني. غادي نجي كان في ال R اردو لل D. شوف ديما ضغط على ال frein. هاد D هاي غتمارشا تماركان D تزيد ان شاء الله لقدام. الخوت الا كان الباب محلول بحال هكا، هاني كان كسيري، ها ما غاش يزيد الطوبيس، عمرو ما يزيد. ضروري خصك تسد الباب، ضروري خصك تسد الباب. كان هذا ديال الشيفور، ها هو هذا الباب خصنا نحلو، الا ما غاديش يتحل الا خصنا نديرو هذا على الحماية ديالك، خصك ديري هو ال frein. نسيت ما وريتكم هذا، نوريه لكم دابا. الا كان هذا محلول وحيدتي ال frein وباش تزيد، غيبقى يغوت بحال هكا الوقت كامل، بحال ديال الطوموبيل، شتي؟ والله ما تزيد، كيتسد كيكون ناضي. الخوت، ها ال frein ديال اليد، هذا هو ال frein ديال اليد كي كيتحيد ساهل. دابا شحال من واحد يقول وهذا الشيء ساهل، هذا الشيء عارفينه، وكاين بنادم ما عارفوش. انا كنهضر مع هذاك اللي ما عارفش. وتحية للمغرب الدراري، اللي شاف هذا يخليها لي في ال commentaire، وان شاء الله نجيبو ال finale، نجيبو الكاس. شنو ال finale؟ هذا كيتحيد، كتهزو ياك، ها وتطلق، اسهل ما كاين. بالنسبة للبطونات تنوريهم لكم من بعد. دير الضوء اوتوماتيك باش تبقى غادي هانيه. هادشي اللي كاين في الطوبيس، شي حاجة اخرى ما كايناش. دير D كيزيد، دير R كيرجع marche arrière، كتولي كتحسب الطوله، كتقاد المرايات قبل ما تطلع. هذه حتى هذه ديال الناس، ها هي كدور، شتيها؟ باش تشوف عباد الله اللي بغى ينزل واللي ما بغاش. اللي زادوا في هادشي ولا كلشي ردو اوتوماتيك ولا زوين. حوايج اخرين، الطريق ديك الساعة كتبقى انت كيفاش، بحال دابا من لهنا باش الدور راه مضيق، غتمشي نيشان وتكبر الدورة والدور هذيك تعلمها، خصك تعلم سيارة التعليم. اما هادشي اللي كنوريك انا اسهل ما كاين. دير لك هنايا يسخن، طلع الكرسي، ال réglage، داكشي الا بغيتو تنوريه لكم نوريه لكم. الدراري، اللي استافد يخلي لنا شي دعوه زوينة د الخير، ما طالب منكم والو، كل شي دعوه زوينه. والحوايج اللي بغيتي باقي اللي تعلموا، خوك معاك. ها نتوما هادي ها l'accélérateur، والله يسهل علينا. حنا مشينا، الله يدير لنا شتا ولد الخير وطريق السلامه، والله يسهل على اي واحد بغى يجي لالمانيا ويتعلم، ولا بغى يجي شي بلاد اخرى، ولا بغى يبقى في المغرب ويتعلم. الدراري، طوبيس قسما بالله الا حرفه زوينة وما عمر تندم عليها في حياتك. المهم اي حاجة مع هذا الشيء ديال البيرميات، فين ما مشيتي تخدم يا المهم انا كنهضر على هنايا المغرب، الله اعلم. فين ما مشيتي تخدم، ديما تمشي للنرويج، من غدا نمشي دابا للنرويج، نمشي لاي دولة، مشي حتى للمغرب ونخدم نسوق الكامل. تحياتي لكم الخوت، كما قلت لكم دعوه الخير، الله يخلي لكم موتكم ويخلي لكم اللي عزيز عليكم.